من كل شخص على ال panel، من كل صبية، تفتح الانستغرام تبعها. وراح اطلب منهم ابتداء من باولا يقولوا لنا شو ال biography اللي حاطينها، شو ال description عن حالهم اللي حاطينها على الانستغرام تبعهم. So باولا. She has a problem with her microphone. Yes. So, fashion and beauty entrepreneur working hard to inspire women because we can. Fashion and beauty entrepreneur working hard to inspire women because we can. Because I think مش Obama's voice, we can. Thank you. Based من اللي سمعتوه، هلا برجع لل audience. سمعتوا ال description تبعها، لو ما بتعرفوا مين باولا، مين بال audience، ترفعوا ايدكم، would follow باولا بعد ما سمع ال biography تبعها؟ رح نرجع نعيد ال description، sorry. Fashion and beauty entrepreneur working hard to inspire women because we can. Thank you, Lord. So مين بيعمل follow لباولا بعد هاي؟ We have seven hands. ننتقل لرهف. مساء الخير. أنا طبعا كثير مبسوطة إني أكون معكم اليوم، وبدي أشكر الدكتورة مي شكرا على الفرصة الرائعة. Thank you so much. Thank you على الفرصة. Okay, so أنا كاتبة presenter at Rotana Radio Show, TV host at Amman TV Official. من يهوى النور فالنور يهواه. قول جبران خليل جبران. Thank you. Who would follow Rahaf after this? Thank you. I'll move to Rania. أول شيء بدي أشكر الدكتورة مي شكرا مع الشاعر عشان لنا هذا المؤتمر العظيم مستضيف الأردن، ونحن very lucky to have it in Jordan. هذا المؤتمر بخص النساء. Thank you so much. بس معلومة، نحن بننتظر من سنة لسنة. I'm serious يعني. Thank you so much. Okay, أنا كاتبة my visual diary, celebrating everything life has to offer. Follows بال audience. أنا I want to follow her steps, celebrating everything life has to offer. تفضل دايما. Amazing slogan. آية. حلوة يعني. أنا ما معي موبايل. هاي أول influencer ما معها موبايل اليوم. لا ما بعرف. Okay, content creator, stylist, founder of The Edit and beauty caption. Okay? Yeah? Yeah. So follows. Great. The first question اللي راح أسأله هي ال stereotype اللي اليوم associated مع كلمة influencer. يعني حتى بال session اللي قبل اليوم ربطوا كلمة influencer ب fashionista، الشيء اللي أنا شخصيا بعتبره غلط لربطهم سوا. بس هاي اليوم صار السؤال، رح بلش معك باولا. هاي اليوم صار مثل association، مثل criminal by association. كيف بتردي على اللي انحكى بال session اللي قبل، specifically على influencers and their role in a society؟ هلا كلمة influencer كلمة كثير كبيرة، يعني ما فيك تقول إنه fashionista equal influencer. You can be an influencer in fashion, yes. بس تكون an influencer in general ما فيك. يعني بدنا نقول مثل ما بالفن عندك فنانات مثقفين وفنهم بيحكي عنه، sorry، بيحكي عنه، في كمان بال social media في ناس موجودين عم يلعبوا دور صح، ومثل انه ال social media هي سلاح ذو حدين، يعني فيك تلعب دور كثير صح، تعمل the right example لهال generation اللي عم تتاثر فيه، فيك تلعب الدور الغلط اللي هو to set the other example اللي كانوا عم يحكوا فيه. هلا طبيعي بيجي مع حياة ال influencer اذا بدك على ال social media بيجي part shallow، لانه هن معودين عم يفرجوا ال experience للناس، ان كانوا موجودين باوتيل او ان كانوا موجودين ب fashion show او ان كانوا موجودين ب certain event عم يغطوها، هن بدورهم لازم يفرجوا احلى صوره لل product او ال service اللي عم يقدموها. فمشان هيك في ناس بتعمل ما بتفصل بين انه هذا ال influencer حياته perfect مثل ما حدا قال، او هذا ال influencer عن جد عم يتعب offline ويمكن ما عم يفرجي. هون انا بغلط بعض ال influencers مش عم يفرجوا the other side او عم بيقربوا الناس منهم بطريقة لا مثل ما في هال great. part of being on social media، في كمان part كبير كثير بيرجع معه مسؤولية وشغل وتعب. Thank you. رهف، في نوع من influencers, they have a product. They have a career that they sort of use it to launch their social media platform, later to become called an influencer. واليوم أنا لما Dr. May told me about this panel, لما طلعت بال four speakers, every one of you guys have a product. Paula is wearing her own dress. You have your show. Everyone here has something to يعني يركن عليه. بالنسبة لل influencers اللي ما عندهم شيء ليركنوا عليه، هو شخص عم نتابعه اليوم وعم ياخذ قنينة عصير، بقول هذا العصير طيب وعم يبيعه للعصير. What's the difference هون between an influencer with a product and an influencer with a Twitter or Instagram account only? هلا انا لسه تابعه لل old school او للمدرسة التقليدية نوعا ما. انا كثير مؤمنة بانه content is the king، دائما المحتوى مهم والجمهور ذكي جدا. احنا اوقات بنعتقد انه بنقدر نستخف بعقول الناس اللي بتتابعنا. اليوم المتابع على فيسبوك او على انستغرام صار يقدر يعمل filtration، صار يقدر يعرف مين الشخص الحقيقي، مين اللي عم بيقدم لي محتوى عن جد يلهمني، عن جد انا بحب لما اصحى الصبح اشوفها شو عم تعمل، تعطيني دفعه انه انا كامراة بقدر اتجوز، هي اذا عندها ثلاث اولاد career هيها عم تعمل. ف it's not only about product، بس it's about المحتوى اللي انت عم تقدمه للناس. هلا مثلا بحالتي زي ما قلت شاكر، انه انا مثلا استعملت my Instagram account عشان اقدر اوصل لشريحه الشباب اللي اليوم احنا بنعرف انهم بطلوا يحضروا تلفزيون، مش رح يقعد لنفترض يوم الاحد الساعة 6 يستنى البرنامج ويحضروا ساعة على ال TV. فاللي قدرت اعمله انه صرنا نخلق محتوى للانستغرام عشان نشد الناس اللي يسمعوا موضوع ثقافي، موضوع بيتعلق بتاريخ الاردن، مقابله مع شخص سياسي بعمان. لانه الفكرة لما تيجي تقول مثلا انه رهف صوالحه اليوم عم تستضيف دولة رئيس الوزراء، بالنسبة له topic مش ممتعة، بس لما بتقدم له اياها، لما بتقول له شوف كيف مثلا الدكتور عمر بدا حياته السياسية، اسمع عن اول راتب، فصرت احاول انه انقل TV content لانستغرام. Thank you. رانيا، في طالما عم نحكي social media، في kind of obsession اليوم بال numbers. How يعني كانت عم تحكي رهف على ال content that we put forward، بس اليوم ال content has parallel له شيء له علاقة بال numbers، وهالشيء عم بيؤدي لظاهره خطيرة، لانه عم يكون في حتى حالات depression stated من وراء مثلا a girl، let's say، بعمان عمرها 21 سنة حطت صوره وبس اجاها 4 likes. عم بيأثر هالشيء علينا لما نشوف مثلا رنا، just as an example، عندها 4000، بس العالم بتحب رنا اكثر ما بتحب. هاي كلها اسئلة psychological رح تخطر على بال الشخص. قد ايه اليوم بالنسبة لك، بالنسبة لرانيا، قد ايه ال numbers هم مهمين؟ وشو فيك تحكي لنا على ال effect of numbers on the viewers؟ احكي لك شيء، انا من ال influencers اذا بدك تسميني على ال social media ما عندي كثير followers، ما عندي كثير followers، يعني رهف وكل زملائي عندهم كثير اكثر followers، يمكن عشان انا عمري اكبر منهم. بس انا بعرف انه انا عندي شيء معين وبقدر اقدم شيء معين وعارفه شو بدي اقدم. اي حدا بده يعطيني سلعه مثلا انا بنقي، بقول له هاي بتلبقني ما بتلبقني. فانا بالنسبة لرانيا عميش عارفه انه انا اذا عرفت انه بدي ابيع هاي السلعة او بدي انا مقتنعة فيها بدي اعطيهم شيء حلو، بعرف انه رح اعطيه لل followers تبعوني. Exactly I know شو بدي اعطي. ولاني ما بيأثر كثير، لاني انا ورهف بتعرف كل حدا انه انا I have my own style, I have my own followers، وبنفس الوقت يعني انا بقدر اقدم اللي بدي اياه. آية، content اليوم انت you call yourself on your Instagram account content creator. How do we decide on content? Is it content that you care, like you have to psychologically study who follows you, or is it what's trending today, or is it what gets you most likes and most numbers? Yeah. هلا زي ما حكوا كل حدا قبلي انه it's there are so many ways to play this game. في كثير انواع من ال content تقدر تحطها على ال social media. انا بالنسبة لي شاطرين. اكيد في حد منيح، حد مش منيح. نفس الشيء احنا عندنا في ناس على ال social media بيقدموا content ومحتوى منيح، في ناس بيقدموا محتوى مش منيح. At the end of the day, I feel like influence is influence, whether it's good or bad. انا عم بأثر بحدا. وكمان خلينا ما ننسى ال side ال business من الموضوع. Brands ما راح يعطوني مصاريهم اذا مش عم يشوفوا return on investment. ما يعني ما راح يعطوني مصاريهم عشان يحبوني او عشان شكلي حلو او عشان، بالاخير it's business, they want to sell their product. ما بنقدر ننكر انه ال social media هلا is one of the biggest platforms for marketing. ف to answer your question about content, I think it depends على ايش ال audience اللي عندك. Okay، رح احكي شيء that might be controversial، بس في ناس بيتبعوا the idea of sex sells، وهذا هو الطريقة اللي بيصنع فيها content. في ناس بيعتمدوا idea اني اكون activist. انا بعتمد idea مثلا through fashion بدي افيد الناس بالاشياء اللي بعرفها. So there are so many different ways that you can still get engagement and still put out content that goes viral for different reasons and different intentions. It's all about what you have. Thank you. رح اعطيكم جملة هلا وبس بدنا نقول هيك على السريع، تقولوا مع او ضد، okay؟ مع او ضد انه انستغرام رح يقيم او بلش يقيم عدد ال likes على كل image؟ انا مع. وانا مع. Yes، مع. انا مع. طيب، اذا انتم كلكم مع، كيف رح يصيروا يعيطوكم influencers اذا ال influence تبعكم مش رح يكون معروف؟ كيف how will I measure your influence? Yeah, of course. نحن عشان نعمل. Sorry، بس ال brands فيها تشوف ال insights، بس مش ضروري ال public. هذا اللي كنت بدي احكي، yes. بس نحن زمان كمان لما كان عندنا مجلات، كانوا المجلات وحتى القنوات اللي ما حدا يعرف قديش ال reach تبعهم، انت بتروح عليها عشان تكتبها، انت عم تروح على stand مجلة مثلا مكتبه، انا ممكن اكون travel، مجلة travel، يمكن هي تكون Vogue، انت تكوني Elle. يعني الان عم بنقونا، عم بنقونا، عم بيصير في عندنا هيك. نحن زي كنا قنوات تلفزيون برضه، الولد عم بيحضرني، ناس بيزهقوني، بيقلب على رهف عشان يروح على ناس ثانية عشان يضحك. It's fine, this is life. بعدين الناس حابة تشوف شيء حلو، تشوف travel، تشوف شوية اكل. So basically انا ما حدا كان يعرف ال reach، خصوصا بالدول العربية ما كان عندنا نقابة للمجلات ولا تلفزيون. You don't know how you are choosing. Honestly, you're choosing from your honest. Thank you, Paula. بس بدي اقول شغله، اكثرية ال brands، especially international brands اللي established وعندهم اسمهم وال identity تبعهم، ما بيطلعوا على ال influencer as a number، بيشوفوا ال influencer as someone with the same identity, same values لينقوه. يعني بتلاقي اهم brands بتلاقي ال influencer يكون عنده 10,000 follower بيمثل ال brand اكثر بكثير من واحد عنده 500,000 follower. بذات الوقت لانه في فرق بين ال billboard وفي فرق بين ال influencer. So سؤال ثاني، مع او ضد، وبعدين you can comment on it. مع او ضد شراء followers at the beginning of your influencer career؟ انا personally ما فيني اشتري followers لانه انا لا ببيع على fake followers. So ضد It ولا؟ never made sense to me. اكيد ضد، لانه ايه بس ما فيني انا اعمل control على ال market. يعني في كثير ناس بيشتروا followers، انا كمان ما فيني احط راسي فيه وليه يشترك وانا ما اشترك. Cool. مع او ضد؟ انا ضد، عمري ما دفعت ولا دينار on my Instagram. يعني اللي بده يشتري followers من اول حلو يشتري بعدين، يعني كذاب كذاب ما راح يتغير. So ما خص الاول ولا الاخير. انا ضد شخصيا لانه it wasn't a culture لما انا بلشت قبل 5 سنين. بس having said that، الناس هلا كثير سخيفة، انه ممكن تشوف محتواك جد يعجبها، تطلع على الرقم، الرقم ما يعجبها، فما تعمل follow. ف if you're a business and you're trying to start, I honestly don't mind you buying followers بالاول، عشان الناس صارت للاسف عم تعطيك قيمة حسب الرقم اللي بتابعك. في شيء بدي احكيه على موضوع ال marketing، ال influencer marketing، والاختلاف اللي صار عن ال traditional marketing. اليوم المشكلة، ما بعرف صححوني، بس انا هيك بحس بالاردن تحديدا، ما بعرف بدبي، بلبنان، بمصر، بس عندنا بالاردن ال client ما عم بدور على ال alignment بين ال brand وبين ال talent او ال influencer اللي عم بدور عليه. يعني انت ما تروح تدور هاي عندها نص مليون، بجيب X عندها نص مليون، وبجيب Y عندها نص مليون، and I buy each لمدة اسبوع، زي كانه هو you want this channel. قديش ambassador، وباولا بدي اخليها لسنه تضلها تحكي عني. دوروا على استراتيجي تزبط on all mediums، لانه بالاردن احنا لسه عم نعتمد على ال 360 degree approach، يعني انا بشتغل راديو و TV و social media، وال clients بيكون بده ينزل بال newspaper وتطلع دعايته راديو و TV و social media. بس this depends on the marketing campaign goal تبعها. يعني إذا client بده awareness مجبور يعمل 360، إذا ما بده awareness بده positioning بيروح على the other one، يعني choosing selective tools. باولا، كم follower عندك؟ 300. 350 ألف. رهف؟ 373. 52. آية؟ مين يستحي رهف على صوتي؟ انت quality، quality. بس انت اللي بس رح اقول لك عم بسألك. عندها أكثر من 100 فكرت. لا والله. بالعكس كثير عم فعلا. طيب، إذا اليوم 10 مليون اردني، مش مهم انستغرام. إذا اليوم شخص بده يسأل all of you based on your expertise، قد ايه أخذكم وقت لتوصل لهي ال rank؟ أول شيء رح أسأل عن الوقت، أعطوني وقت، بعدين رح أسألكم سؤال على ال strategies. بس وقت، من وقت يعني ما كنتوا 1000 وشوي وصلتوا الله يزيدهم 300 و400 ونص مليون، قد ايه أخذ وقت تقريبا؟ 3 سنين. 3 سنين. قد ايه صار لك على تويتر؟ على انستغرام، sorry. لا، وبعدين انا عايشه بثلاث بلاد، فعندي اصحابي ثلاث بلاد. مش هتسلم today. رح أسألك. مش قادرة أعرف بأي سنة بدأ انستغرام، بس يعني بتقدر تقول آخر 3 4 سنين. سنين. انا شوية جوابي طويل شوي. شوي. انا اول شيء كنت editor in chief لكثير مجلات بالاردن، ففتحت انستغرام فاتح هوب ولا يوم سكرنا كل المجلات، بطلوا الناس يعملوا اعلان. قعدت بالتخت 3 اشهر very depressed. يا بنت عندك كم هال followers، ما كنت اشتغل عليهم، بلشت. So basically انا يوم ما سكرت مجلاتي بعد ال depression اظني اخذت 3.5 يمكن كنت شغله fresh up serious، وبتمنى ارجع لايام زمان يوم الطبع رايحة اطبع مجلات. قلت يلا يا رانيا، عندك هال followers، خليني اشتغل شوي. So basically انا يوم بسكر مجلات، مشان هيك ما رح انساها، 2017 which is a sad year for me. بس هذا جوابي. Thank you. آية، how long? أنا 4 سنين. 4 سنين. Cool. Paula, question's yours. You have، شفت عندك على انستغرام you have your own perfume. شميتها امبارح وكثير حلوة، مش دافعين، not sponsored. حلوة، عم نتعشى سوا وشميتها حلوة. Oh, you have your own clothing line. I have my own e-commerce where I sell different brands. You design? Oh. I designed a part of it. Okay, so Certain line. لما تسألي fashion designer شو حلمك بعد 5 سنين بيكون مبلش، بقول لك حلمي أنا يكون عندي fashion show بروم، ميلان، باريس. لما تسألي حتى تلميذ صغير شو حلمك، بيقول لك أكون دكتور. ال influencer شو حلمه بال يعني شو حلمه بهال products اللي عنده؟ يعني إذا okay ما عندي e-commerce. Okay, so أنا my approach on my e-commerce is accessible anywhere. يعني أنا I strive إنه قلب قلب. My approach on my e-commerce is accessible anywhere. So I always strive to sell the best quality at the best price. This is my motto on the website. So that's why I'm always hunting different brands from different countries. Sometimes I manufacture in Lebanon, and sadly this was my main goal انه يكون كل ال website صناعة وطنية، بس بسبب ال cost العالي بلبنان مش عم بقدر اكون على competitive prices، فما فيني ازيح كثير عن ال motto تبع ال website او the main drive اذا بدك، بذات الوقت ما فيني كمان اتخلى completely عنها. حلمي انه يعني صراحة حلم it evolves with you. يعني انا لما بلشت كان حلمي اعمل اذا بدك QVC لل Middle East، بعدين اتحول ل completely different project. ف it's evolving as long as I'm there doing what I do, my business, and still inspiring women until I reach the ultimate one. Thank you. Rahaf, a question on different matters. خلينا نقول inspiration is a piece of pie. Sorry, influence is a piece of pie. قد ايه من هاي ال pie you would give it to your work in television، وقد ايه from this pie you would give it to your social media presence today? Within, while answering that question, you can tell us about your experience Yes. from TV to online. أنا بديت شغل بعد ما تخرجت درست صحافة وإعلام. لما كنت Yes. existed يعني عن قرب، هل هالشيء a success ل humanity or is it a failure of humanity؟ هلا هو ما له علاقة بال success او failure. انا بتمنى نرجع زي زمان، انا بالخاص واكون عم برفع عجلات زي قبل، بس ما بتقدر لانه كل ال humans تغيروا ونحن كانسان تغيرنا. انا كأم تغيرت، انا اليوم اذا وحده بيتر سيلرز party ما بضحك عليه ابدا، تغيرت. We have evolved with technology. So هذا السؤال مش ممكن يصير لانه نحن تغيرنا، كل شيء صار اسرع، ال span تبعنا صار اقل، بقدرش انا مثلا فيديو كنت احضره 15 minutes لحتى اعمله هيك او شيء، هلا بدي احضره اسرع، كل شيء صار اسرع، فتغيرنا نحن مع ال technology and hence the social network and hence everything. عم نتعلم من اولادنا، اولادنا بيتعلموا منا. فيعني زمان كنا نحكي تليفون نستنى الناس ينادوه على الارض لحتى ينادوه، نقعد نستنى، ما بدنا نتضايق. هلا تغيرنا. So the question is not this, it's just we have to change as things change, as the earth changes. But you were in bed for 3 months because of this transition, right? So انا هلا زعلانة لسه هيك. زعلانة personally ولا لا؟ حتى يوم اكون عم بطبع ثلاث اربع مجلات وعم بصرف والاعلان غلط. لازم نفكر بالبيئة كمان. That's true, but it's just like doing the articles and magazines, it's a different, people used to read more. يعني أنا اليوم بدي أكتب شيء عن موضوع بكتبه بأقل من ما كنت أكتبه قبل، أكتب أكثر، الناس تقرأ أكثر، صاروا أقل المقالات، أقصر. Thank you. Thank you. As someone in content creation, I had a look at your Instagram. What's next for you? Okay, هلا انا بحب كل ال different media outlets. يعني انا جربت TV، كنت presenter بعمان TV كمان لمدة سنة، وبعدين جربت digital content، جربت انا اكون content creator ل different brands for their own social media pages as a photographer as well. ما بحب احدد حالي لانه جد ما بعرف. So I'm up for anything that has, as long as I can influence someone, as long as I can put positive content out there that is of help to people, I think I'll always be in media. Yeah. Thank you. Paula, قد what's the percentage of Paula in real life comparison to Paula online? يعني, honestly, if I go on, who I think Carol had a point in this, a very valid point. إنه اليوم بتفوتي على Instagram account of the influencers, see a lot of happy, life is good, the flowers are out, sun is out, all good. كباولا، قد ايه بالمية من your Instagram profile matches who you are in real life when you're heading to sleep at the end of the night? Honestly, I have a funny answer صراحة. I have a very funny answer. My manager, management تبعي، أول ما بدينا سوا، كانت تقول لي أنا بشتغل مع your account إنه أنت كثير يعني كثير كل شيء واضح، يعني لدرجة حتى يعني كانت كثير انه تحط لي life coach كرمال انا اشتغل على اني اعمل control على my emotions، لانه انا كثير انا يمكن ما عندي مشكلة ابكي على ال social media اذا عن جد حاسه اني لازم ابكي، ما عندي مشكلة انا كل شيء مثل ما هو، ولدرجه انه I'm too transparent، صاروا بدهم يخففوني هال transparency. انا personally I believe انه غلط انه ما نفرجي كل شيء مثل ما هو، بس كمان بذات الوقت you need to always be positive. الناس ما بتحب ال negativity كثير. Okay بتفرجيهم صح، بس الناس تعبانة، الناس بتفتح social media لانه عم تهرب من ال negativity اللي هي فيها، عم بتروح على محلات positive تعطيها sense of relief. So انت ما فيك كل الوقت تكون negative، واكيد ما فيك كل الوقت promise them rainbows and butterflies انه الحياة بس هيك. So بدك تعمل هال balance، بذات الوقت هال balance يضل positive. Other than that ما في لزوم تكون انت حدا positive influencer. Rahaf, today TV, you know, we've seen changes in the TV industry. If you want to picture the TV industry in 5 years, especially now we saw Instagram TV, we're seeing shows, your audience is watching you on YouTube rather than opening the TV network. So where do you see it in 5 years from today? زي ما كانوا يتوقعوا انه الجرايد تختفي والاذاعات تختفي، بيتوقعوا انه التلفزيون يختفي، بس الواقع انه ما زال موجود. نسب مشاهده قد تكون اقل من يوتيوب او نسب مشاهده من فئات عمرية، خلينا نقول الاكبر، ال age group الاكبر. traditional انه يقعد قدام التلفزيون مع عائلته. الجيل الاصغر تغير، بدور على ال social media وعلى يوتيوب. بس انا بتخيل وبتوقع انه لا، بتمنى انه ما ينقرض التلفزيون، وبتمنى انه تضل الاذاعة موجوده، لانه كله له رونقه. يعني لو هلا حكيت مع شخص بيقول لك مسكه الجريدة غير يا عمي، حتى لو ايديه بده يصير عليهم حبر. لما بتسمع صوت مذيعه على الراديو، يعني زمان كان يصير يتخيل شكلها، هلا طبعا صعب يتخيل شكلها لانه الدقيقة بتكون صورتها من على جوجل، بس لسه في سحر معين، وبتمنى انه هذا البريق يضل. بس تسمح لي شاكر بدي اعلق بس على اللي قالته بولا. في اللي حكته كثير صح. انا مرة بس بدي احكي هذا الموقف، مرة قررت زي ما قالت انه حلو الواحد يضل positive، بس شارك الناس بالمواقف الصعبة اللي بتصير معك عشان تحسسهم انه انا زيك، انا حياتي مش كامله، انا حياتي فيها مرض، حياتي فيها تعب. فمره قررت نزلت post كتبت انه الفترة الماضية كانت متعبة لعدة اسباب. كمية التنمر اللي ردوا علي فيها الناس، انت مش عاجبتك حياتك، انت شوفي 1 2 3. انا صرت عم بقول لهم انا عم بحاول اقول لكم اني انا تعبانه، بلاش نرجع على ال happily ever after وال la la land اللي كنا فيها. فمرات بتستغرب ردود فعل الناس، بس طبعا بس مش majority يعني. يمكن بس مثلا لما مثلا انا مرة حكيت عن، عملت مع website هو كمان بيدعم شؤون المرأة اسمه يومياتي، عملنا episode عن طلاق اهلي، okay، والناس صراحة كثير استجابوا مع الموضوع لانه بس كان مدروس، جربنا نحول نفرج ال part كيف حولنا ال negative ل positive، فهو هذا كان super motivation وانبسطوا فيه. بس اذا اطلع كل يوم واقول لهم انا اليوم ولا I have my period، موجوعه اليوم، انا اتخانقت with my boyfriend اليوم، بيي عيط علي او لا اكيد. طبعا هيك يعني بس عم نضحك على بعض، يعني بس انا عم بقول لك شيل my اكيد. رانيا، رقم ذاكرة التنمر، ال bullying. How do you deal with it if, because the internet is full of bullies. So what's if you want to really put on post on Instagram tomorrow, 1, 2, 3, what Rania's guide to fight bullying? To fight bullying or to what, however you deal with it, fight it, ignore it, embrace it. I don't know. It's هلا I don't know, funny enough, maybe يمكن انا هلا بيجيني بالي عن هون. I don't get a lot of bullying. حتى من اليوم كنا عم نتناقش بالصورة بدي احطها رح يقولوا فيها، انا بتقول لي ما تحطيها لانه رح يحطوها. I don't get it a lot. و if I get it انا I don't care. ما بتفرق عندي يعني. بس انه if you answer the bullies ما بتستفيد، بالعكس you don't answer them, you ignore them completely, completely. You don't even delete their message, you don't delete it. يعني as if it's not there. You've seen it and it did not affect you. ما بدي ما أثر فيه، رح أقرأها كل يوم ما أثر فيه. أنا صراحة تعلمت مع خبرة يعني لازم تكون very nice مع الشخص اللي عمل bullying، لأنه هدول عن جد هدول زعلانين، they're not happy people ومنهم مبسوطين عن جد. فأنا هيك بعد مثلا مو حدا بعت لي paragraph عم بتصير إنه هيك God bless you مع هالصلوات و heart، وحتى ارجع بقول I send her love، كثير بسرعة كاتب لي negative comment فرديت عليه وقال لي الله ياخذك، قلت له الله يخليك شكرا. قال رهف انا بعثت لك هيك عشان انت بس بتردي على التعليقات السلبية، رح كثير في مسلسلين طلعوا السنة الماضية، طلعوا Netflix، Black Mirror اول مسلسل اللي هو عمل episode انه بعد 20 سنة من اليوم كل حدا عنده مثل score، so قد ما عنده followers قد ما عنده likes، و based on هال score they can get credit from the bank, they can get upgraded on their flight, etc. Would you be supportive to us being scored, which we are today actually? We are. Whether we say yes or no, we are scored in some ways based on our digital numbers. Are you with that? Of course not. We are in some way. Well, you'll be out of business if you're of course not. بتعرف شو؟ بالضبط، out of business. It's business at the end of the day. أنا ما بعرف ليش بندخل ال social media على حياتنا الشخصية وعلى حياتنا اليومية. وهاي يعني مرة اجت عندي بنت بالمدرسة، she's a high schooler. احنا ما بنقعد مع بنت بالصف لأنه she's not Insta famous. What? Well، في كثير ناس هلا رح يقولوا لكم شغله، انتم اللي عملتوا هالشيء. مع انه بدي اياكم تردوا عليهم، انا عم بحكي باسم الناس. مش انتم يعني انتم الاربعة، بحكي ك industry of influencers، انتم اللي حطيتوا السباجيتي قدامكم وقعدتوا تلعبوا فيها وتاخذوا الصور لتجيب 20 30 الف. Let me just finish that point. So this girl or these bunch of girls at school who don't want to sit with someone who's not Insta famous, this is a result of a lot of fakeness that surfaced because of influencers. And if there's a union, اليوم إذا في دكتور قلب بيعمل مشكلة قلب بالمستشفى، كل النقابة بدها توقف لتشوف شو قصة هالدكتور، صح ولا لا؟ So انتم اليوم طالما you are for great influencers with products and everything، في هالقافة اللي طلعت، البنت اللي مش عم تقعد مع صديقتها، هاي is a result. So how do you among each others, how do you tackle this thing so there's no girl being left behind? It's unfortunate، وزي ما حكينا زي بكل profession، كل شيء بالحياة في شيء منيح وشيء لا، ما بنقدر نعمم ونحكي انتم هذا السبب منكم. زي مثلا لما دكتور يقتل مريض ما بقدر احكي انتم الدكاترة اللي قتلتوا هذا الحد، لا هاي غلطه حدا. زي ما انت حكيت المفروض الشيء يكون control. انا شخصيا I'm pro controlling هاي الشغلات اللي على ال social media اللي بنحس تعطي negative influence. في positive again زي ما حكيت انا، في negative influence. People with good content تقدر تحكي filtered marketing، صار marketing بدل ما انا احط offline مثلا على billboard وتوصل لكل الناس ومنها ناس ما راح يكونوا اصلا interested بال product تبعي، لا I can find people that can target my audience exactly and get my product to these people. وهون بتكون when it's done genuinely and sincerely and well, good marketing, and it is good marketing. So we need to focus on that, and I'm pro what you said انه لازم يكون في control على اشياء that actually perpetuates negativity. Paula, a question, yeah, and then, let me ask a question and you can merge them together. Would you, let's say it's good right now to have a police for influencers and for social media? الناس مش عم تعطي هال اذا بدك الظاهرة الجديدة ما عطيتها وقتها، لانه بعدها جديدة. لما نبلش بشيء جديد اول شيء كله كان مفتوح، ما في limitations، ما في حتى طريقه انت as a person حتى لو كنت professional in the business ما في عندك criteria to assess influencers. بعدنا جديد، مثلا 4 years اكثر وحده على ال social media 4 years فينا. So it's still very fresh. يعني الناس حتى لانه مش عم تتقبل، مش عم تعرف تتعامل، ولا عم تعرف تميز، ولا عم تعرف تحط criteria. هلا اكيد هلا هالسنة مش مثل هذيك السنة واللي قبلها، صار في وعي اكثر، صارت الامات يمكن بتفوت على تليفونات اولادها ما تعمل follow لهي، اعملي follow لهيدا. صار الناس بتنقي ال content الصح، بتعرف مين عم يكذب عليها بالدعايه، مين عن جد he is there to help them or to improve their behavior or whatever it is. So كمان الناس بدها تعطي شوي وقت ليوضح ال business model او ليوضح الظاهرة الجديدة لنفهم. Rahaf, speaking about the police of social media and the police of influencers, there's someone, of course I'm not going to mention her name, who runs health ads on Instagram. So كل يوم بشوف لها شيء عن health. I like actually following her, blah blah. Then campaigns against smoking and everything. And then one time I'm going out and then she's smoking. بهاي in this environment, governing social media, who would actually take the lead for that? Would it be, like we've seen in some countries, it's integrated into the legal system of the country? Or is it a society, or is it the platform itself that should step up its efforts ليوقف هالشيء؟ اليوم كنا عم نحكي انه بالضبط عن موضوع شرطة انستغرام، انه انت اليوم لما بتقطع اشارة حمراء بتتخالف، بتبطل تقطع الاشارة الحمراء. للاسف بتمنى انه يكون في رقابه ذاتية عند كل شخص فينا، ولكن احنا كشعوب دائما بنخاف انه في حدا بده يخالفنا، حدا بده يدفعنا مصاري، حدا بده يسجننا، ما بنعمل غلط. مش البعض عندهم رقابه ذاتية طبعا. تدخل داخل النظام، نظام الدولة انه يحاسب، ما بعرف اذا هذا حل، ما بعرف اذا هذا فيه يعني قمع للحريات، لانه بالنهاية هاي مدونات شخصية. بس انا مثلا من الناس اللي انا بحكي مع البنات، يعني بشوف مثلا واحدة حاطه صوره استفزتني، مرة حكيت مع وحده قلت لها انه ليه هيك عم تعملي؟ انت مش هيك. ال post كان بالنسبة لي vulgar، كان too revealing و it doesn't serve. يعني انا بقدر اخذ منك health tip بدون ما اشوفك انه sorry crop top او باواعي الجيم. I feel انه it's too much. يعني كيف اشرح لك؟ بتقدري تفرجيني انك fit بس بدون ما يكون التركيز على ال abs. It was a bit sexual. انا حكيت معها وقلت لها، و actually كثير كانت. I'm gonna wrap this up with the questions from the audience, but Rania, who's your favorite person that you follow on Instagram? Oh my God, my daughters. Your daughters. I am. My daughters. Gary Vee. Gary Vee. Yeah. طيب, let's take questions from the audience. Yep. Okay. أنا it's not really a question, but it's more of a statement، عشان كل مرة نحكي عن influencers إنه بشيء negative، إنه طب انتوا لما تفرجوا حالكم بال social media إنه ممكن البنات want to do the negative things. طب positive كمان، يعني مثلا رهف، okay، she's a successful businesswoman at TV. Paula, she did stuff. يعني let's look at the positive things also. إنه yes, little girls can look at these four women and say, شوفوا، you can be successful as a woman. ليش دايما to connect it with the negative? I'll tell you why. It's a simple answer. We happen to have, because the organization here knew how to select four amazing women who have done amazingly to come and speak to you. But if my 8-year-old daughter is exposed to a free Instagram account, ما في هاي الرقابة اليوم, and it is causing problems like the one Rania was talking about. أو آية، إنه ما عم بيقعدوا معها بالمدرسة لأنها she's not Insta famous. There is an epidemic. It is called. But at the end of the day, I feel like also as a parent, you need to make sure that your daughter or your son has the confidence to not let this suck them in and look at more of the positive things. يعني مثلا when I look at Aya Barkawi, I think to myself, oh, fashion. من قبل من 3 سنين لو قلت لي fashion واتحجب، قلت لك it doesn't go. بكل صراحة. Yes. Now I look at it and I'm like, yes, أنا بقدر أتحجب and I can still be in fashion. And this is the parents' role today. بس كمان بدنا ننتبه في intergenerational إيش gap هون. يعني today my mother, who is in her 60s, she's on Facebook, she's on Instagram, she's a professor, but she doesn't check. She doesn't even, it's not her language. She lived 50 years without access to these things. So we cannot also, we have to maybe sort of educating the parents on Instagram. Maybe there should be a union and a police and like governing. Maybe, we don't know yet. But there are kids that killed themselves. Suicide rates on the rise in schools because we decided to say, you know, kids can be on an Instagram account and no problem, and they can look up to Aya. But before they find Aya, they're gonna find a great number of صح، بس influencers who are not aligned with what Aya surely has been Let's saying. also think about it this way though. إذا مثلا kids اللي قبل ال social media، احكي قبل 10 سنوات، طب انا ما كنت اطلع على ال social media، كنت اطلع على قاعده جنبي، she has a private jet ورايحه بال Prada و Gucci و Louis Vuitton على باريس كل weekend. طب هي I'm looking at her here. What's the probability? Seriously, if a kid، هلا بدي امشي معك بالموضوع. If a kid is 8 years old, 9 years old, in a school in a slum in Beirut or in a slum in Damascus, what's the chances here of them seeing a private jet? Even if I lived in a slum and I've never seen a private jet, but today an 8-year-old in a refugee camp or in a slum can simply go on their phone and see that jet within a second. Something. صار في شيء ما انتبهتوا له وقت young kid عمله 13 12 whatever بينتحر او بيقرب ينتحر، كمان هون في نقص من اهله. اذا امه مش لاحقته عم بتشوف هالابن انه وين صارت معنوياته ونفسيته عم تتدهور، في مشكله بالاهل قبل ما يكون في مشكله بشو هن they're exposed to. اذا انا عندي ابني مش عارفه انه ابني وصل لمرحله انتحاريه، يعني انا مش انا. في كمان انا sorry بولا، بس لا امهات الاولاد، بس شغله، لا امهات الاولاد اللي انتحروا، we cannot also say that. يعني لا لا، في silent depression. Most of them, they don't know that they're depressed, their sons and daughters. يعني 90% they don't show the depression. Believe me, they know how to hide it. رح ناخذ another question. Thank you. في connection problem بالاهالي. بس هو that's why هذا اللي كنا ندور على موضوع ال content. That's why لما انت احنا بنستغرب ليش ال negativity دائما مرتبطه بال influencers، لانه في كثير ناس عم بتكون fake. يعني سم يعني قول لي عن project recently صار بيحكي عن موضوع انساني، influencer طلعت مثل موضوع انساني غير عن مع احترامي لل fashion ولل makeup، حلو، it's part of our lifestyle، بس نفسها بتقدر تطلع تحكي عن شيء انساني. ففي ناس، في ناس بيكونوا كثير positive، بس ال negativity مع ال fakeness والشغل. 3 questions, so just straight to the question. مظبوط. You know, people, that globalization, innovation, entrepreneurship runs fast. Okay? So you run، عم تمشي بسرعة. العولمة والإبداع وال innovation والريادة عم تمشي بسرعة. أكيد أنتم لما عملتوا set up تبعتكم عملتوها as a business plan, mission, vision, strategy, strategy مستقبلية. Now we have the issue of the female, your business. Did you ever think what shall you do in the very near future? Because everything changed. ال generation gap كانت من زمان 20 سنة، صارت بعد 5 سنين، هلا كل 3 اشهر عم تصير generation gap. This is number one. Number two, did you ever think once in a while تحطي موضوع إنساني، موضوع ثقافي، موضوع سياسي، موضوع أخلاقي، education in your page? This is very important. الناس بتزهق دوام، يمكن your follower, they will follow سنة سنة. Can I address your questions? دانيا، دانيا، انت icon. Wait, and you are and you will. Nobody will forget it. Thank you very much. I have a comment. Paula, beautiful in white, انت بتجنني بالاخضر. Thank you very much. Yeah, I حلوين وانت بتجنني. لجواب على سؤالك اللي سالتيه، اكيد انا شخصيا من النساء اللي دائما بيامنوا انه لازم يكون في عندك شيء عم تشتغلي عليه، وال social media بتكمل هذا الشيء. انا دائما بامن بهذا الشيء. والشيء الثاني اللي هو عن انه عم تحكي عن مواضيع او قضايا بالمجتمع، انا شخصيا بحاول افوت هذا الشيء قد ما بقدر. يعني انا عندي segment عندي اسمها Real Talk، كل اسبوع او كل فترة بحط فيديو عن موضوع بكون من مقترح الناس. يا مرة حكينا عن ال social media، مرة حكينا عن mental health، مرة حكينا عن how to accept rejection. فانا شخصيا بحس انه لازم يكون في balance ولازم تحكي عن هاي المواضيع المهمة. Paula and Raha. بسرعة، يعني نحن هلا بتعرفي بلدي عم يقطع بظرف كثير صعب. So من لما بلشت ال revolution انا شلت كل شغلي على جنب وخسرت two contracts بال revolution من وراء ارائي السياسية او my contribution لهذا الموضوع. هلا اكيد ما بدي احكي عن حالي، كمان في influencers ما كان همهم، ما فيني كمان to judge them. يعني هذا بالاخر كمان حقوقي شخصية، ما فينا نفرض على الناس انه انتم بدكم تعملوا هيك كرمال تحسي انه انت human. كل انسان عنده طريقته يعبر عن حاله. يعني انا يمكن عندي الشجاعة انه اوقف لهلا يمكن حتى priority اني انزل post عن بلدي بعرف انه رح ياثر على الشباب، ولا انزل post مدفوع بعرف انه حيدفع لي فاتورتي اخر الشهر، لانه في عندي شيء افضل من شيء. بس مش كل الناس عندها الشجاعة لتعمل هال step. So كمان ال influencers في different type of influencers. رهف. على سيرة بس المواضيع الإنسانية، قبل فترة حكوا معي مستشفى كان بدهم يعني أعمل لهم زي branding awareness، فالموضوع عن الإخصاء، ف it was very sensitive. يعني بس حكوا معي الدكتور كيف أطلع أحكي بشغله من الناس، قلت okay, I'm gonna take the risk، لأنه بعرف قد إيه في ناس بيستحوا يحكوا بالموضوع، بعرف قد إيه في ناس بيستحوا يحكوا عليه، العقم، اطفال الانابيب، كل هاي المشاكل. اول ما طلعت توقعت انه يصير في هجوم على هذا الموضوع. 6 اشهر انا بحكي عن مركز الاخصاب، احلى feedback وصلني لدرجة قد ايه في ناس كانوا بيستحوا يبعثوا لي DM تجيب اسمها وانه او تعمل fake account او تقول لي انا هيك شوف اذا بروح على المستشفى. فانا بعد هاي الحادثة قررت انه كل مرة بيكون في هيك موضوع I will adopt it completely، لانه كثير فرق. Thank you. And we have a question. Last question, sorry. سامح سامي، بدي اعلق على كذا شغله aspect. يعني باولا صوت بس. باولا اللي حكيتي على طولها تسأل سؤال مرة. Okay، باولا اللي ذكرتيه على ال responsibility تبعت ال parents، في شغله احنا يعني احنا بنعرفها ونحكي فيها، بس لما نيجي نطبقها احيانا شوي بتكون صعبة، اللي هي ال generation gap. هلا because of the generation gap، ال parents cannot access ال kids هلا او ال teenagers، لانه يعني ما بكون برضاهم. فال teenagers, they are launching with the influencers who have an effect. influencers, which is really it's a great، يعني you are at a position إنه بتأثروا على المجتمع. But however, it's a real burden. لأنه it is a responsibility، يعني إنه اللي تحكوه يعني يأثر على الأجيال اللي عم تطلع. يعني ال community which is I see يعني كثير منكم عم يعملوها، اللي هو ال generation issues، ال social issues. يعني زمان كانت medical stuff ندخل او السياسة، which is fine، يعني ما حندخل فيها لانه ممكن تعطي انطباعات ثانية، بس ندخل في ال generation لانه ال bullying اللي بيكون بالمدارس، اللي بيعملوها الشباب الاطفال مع بعض، تنتقل هي نفسها through ال social media برضه. فهو كل هذا بيأثر على الاطفال اللي بيروحوا يمتحنوا ولا بيأثر عليهم نفسيا، بيكون برضه من ال social media. ف it's a burden on you which I really يعني take the responsibility, which is يعني thank you for Thank you for your يعني it's a view from a parent point of view. مع انه قالوا لي انه سؤال. Thank you على المداخلة. اول شيء شكرا لكم كثير. مرحبا، شكرا لكم كثير وما شاء الله يعني مميزات. اولا في عندي اعتراض على الحكي باللغة الانجليزية طول الوقت، احنا عرب اجانب. وانا بس في شغله، sorry sorry، قبل ما تشارك، no مش اسمح لي تقولي لي هيك هون، لان في شغله رح اقول لك اياها. انا شخص طلع من الوطن العربي وعشت معظم حياتي. Yeah, بس في sometimes vocab that fails us, so we cannot. ما فيك تيجي كمان تقعدي على كرسي الحكم لتقولي لي مين في اذا ما عندنا No، انتماء امبارح انا عامل قصة بمحل انا ما انا اذا ما عندنا انتماء انتمائي لهويتي ليس بعدم مقدرتي انه احكي جملة كاملها. بالعكس، لازم تقولي لي برافو انك عم تحكي بالعربي ولو certain words failed you. Sorry. It's my opinion anyway. ايه، it's your opinion، بس انا هي تاني تالت مرة اليوم بالمؤتمر عم شوف في شوية جو متوتر، وهيدا ابدا مش المقصود. كل واحد عنده رايه فيه يعبر عنه برواق، بس في اصول للمؤتمر، المؤتمر فيه translation. يلي عنده مشكلة.